وراسك بدي كسره لانك قليلة ادب. قليلة ادب. حسابي من مين؟ انت من اما من اما حساب، لانه ما عند المول عمل جوا وعند انا انا بنتك بنت انا بنتك انا بنتك ما نحن ما عاد بدنا اياك لانك قليلة ادب وما عم تسمعي الكلمة. هيك بتعمل فيني هيك هيك؟ ايه هيك بدي اعمل فيك، بدي كسره لراسك. ايه انا بنتك، انا بنتك. واذا بنتي بنتي بتقلب علي، عيط علي، انت تكسير راس. بدها تكسير راس؟ شايفك شلون انك قليلة ادب؟ شايفك حدا بيقول لبابا بده تكسير راس؟ مو عيب عليكي؟ يعني شو ما عليكي؟ لانك انت ما بتسمع الكلمة وحياة الله امك. ايه وبتربي لأمك مرمونة انت. نحن عم نمرمرك؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة انت؟ ما قلنا لك اقعدي بالمطعم، ليش ما كنتي تسمعي الكلمة ما كنتي تقعدي؟ ليش؟ اه؟ ليش؟ ما عاد بدنا اياكي، نحن هلا بدي زتك لبرا. لا والله ما عاد ما عاد. لك ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، خلص ما عاد بدنا اياكي. وإذا ما عاد بدنا اياكي بتعملوا فيني إيه هيك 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 وفيني هيك. ايه هيك بنعمل فيكي، ايه هيك بنعمل فيكي، لانك انا بنت بتعملوني والله انا بنت ضلي والله انا بنت. ما بدنا نسامحك لانك قليلة ادب وقليلة ترباية، يعني بالشوم عليكي، حتى يقولوا ما فيكي ترباية، يعني مو مربينك. انا ما عم بسمع الكلمة، هذا بتعمل فيني اذا ما هذا الكلمة هذا بتعمل فيني. ايه بدي اعمل فيكي هيك، ايه بدي اعمل فيكي هيك اذا ما سمعتي الكلمة، بدي ارفعك فلقة بالقشاط وكسر راسك. يعني بالشوم. ما تجي بضرب بضرب حسابك بالبيت، حسابك عندها. حسابي عند مين؟ عند امك. عند امي، امي ما لها جاي، بدها تضل عند شهد. ما لها جاي، بدها تضل عند شهد بالحج. لا والله انا لعبان علي الدين. شو؟ ايه ما لها جاية ماما، ما لها جاية. وإذا ما لها جاية إيه؟ اتصل فيا بلاقي هذا عم امي ودعي لي. دعي لي؟ وشلون بدك تتصلي فيها؟ ما معك رقمها. كيف بدك تتصلي فيها؟ انت بتتصل فيها. لا ما عاد اتصل فيها، انا خلص ما عاد بدي احكيها. لانه هي ما بدها تجي، فانا زعلت منها ما عاد حاكيها. لا والله بدنا ما كنت ما عاد ضد انا بدي نام، ما كنت ما بعد نام نام ما ما في ما في ما في بدي لك ما بدنا اياكي بكل البيت. لك بدي اخلع رقبتك. بدك تنامي هون؟ هون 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 هون. لك قوم بقتلك، ها قوم بقتلك، بس ولا كلمة مشان ثاني مرة بس قل لك خلصنا لعب بنخلص لعب، بقول لك روحي على البيت بنروح على البيت، بقول لك عدي بالمطعم بتعدي بالمطعم، ما بتعدي تحوصي، ما تقولي بدي اروح على والله بضرب تيجي والله العظيم تيجي اما من السعودية رح الا تيجي تكسر راسي. تكسر راسي؟ ايه بدي كسر راسك انت يا حيوانة. انا مو حيوانة، انا مو حيوانة، انا بنت. شو بتعمل معالي؟ شو بتعمل معالي؟ لك ما عاد نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عم نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لانك قليلة ادب. وما عم تسمعي الكلمة. لا تقول عني هيك. لكن شو انت؟ أنا بنت وإذا بنت وعياطك لا، مالك وأولاد. ليش عم تعمل فيني هيك؟ لا مالك حياتي ومالك عمري، بطلت حبك أنا. لا لا بطلت حبك أنا، بدي أحب لا روان. عم تضربني، شو بعمل بحالي نوني؟ تعال تعال طب يا بابا يا بابا، ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ انت ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ طب مو عيب يا بابا قدام العالم؟ لا انت، أنا عم بسمع الكلمة. لكن شو؟ قلت لها المرة شو ما بدي تلعبي، أنا ما عندي شيء. ايه أخذتك ولعبتك أول يوم، طيب ثاني يوم وثالث يوم، هلا اليوم، طيب مو عيب قدام العالم يا بابا؟ طيب شفتي أولادهم قعدوا وما تحركوا، إلا أنت صرتي بدك تطلعي، مو عيب؟ عيب ولا مو عيب؟ ايه طيب نحن قلنا لك عيدي عيدي أول مرة وثاني مرة، ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ لأنه أنا قلت لها هذيك المرة وين ما بدك اركبي. ايه بس هذيك المرة، مو كل مرة. طب مو البابا والماما ما بنقول لهم لا؟ ايه انتوا عم تمرموني ما تخني، لأنه 3 ساعات عم تضربوني، 3 ساعات عم تضربوني، 3 ساعات عم تضربوني. طب يا بابا، طب هلا انت ما عم تسمعي الكلمة، مو لازم تسمعي الكلمة. طيب يا بابا، هلا إذا سمعتي الكلمة مو بنحبك وما بنعود نضربك، طيب ليش ما سمعتي الكلمة أنت؟ وحياة عينها تضرب أسمع الكلمة. أكيد. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب أسمع الكلمة منيحة. أكيد. وعر. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب رح أسمع الكلمة. أكيد. وعد. خلاص بس يلا.